لا إله إلا أنت سبحانك، لا فوز إلا في طاعتك، ولا عز إلا في التذلل لعظمتك، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمتك، ولا حياة إلا في رضاك، ولا صلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمداً الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. رضينا بالله رباً، وبالإسلام ديناً، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبياً ورسولاً. نودي لصلاة الظهر من المسجد الحرام في مكة المكرمة. الحمد لله الواحد القهار، العزيز الغفار، مقدر الأقدار، مصرف الأمور، مكور الليل على النهار، تبصرة لأولي القلوب والأبصار. لا إله إلا أنت سبحانك، لا فوز إلا في طاعتك، ولا عز إلا في التذلل لعظمتك، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمتك، ولا حياة إلا في رضاك، ولا صلاح إلا في الإخلاص لك. اللهم إن جزاءك أفضل الجزاء، وعطاءك أجزل العطاء، وبذلك أكرم البذل، وفضلك أعظم الفضل. اللهم أنت قلت وقولك الحق، ادعوا ربكم تضرعا وخفية
إنه لا يحب المعتدين. وها نحن يا ربي نبسط إليك أكف الضراعة، نسألك أن تجعل هناء قلوبنا في اتباع شريعتك، وأنس نفوسنا في دوام طاعتك، وسعادة أرواحنا في إخلاص العبودية لك. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، أهل الثناء والحمد، وكلنا لك عبد. نعوذ بك من بطر الغنى وذلة الفقر، ونعوذ بك من شتات الأمر ووساوس الصدر، ونعوذ بك من الذلة والقلة وإخفاق المسعى ووبال المصير. نحمدك يا ذا الجلال والإكرام، يا من يجيب من دعاه ويلبي من ناداه ويجير من لاذ بحماه، ونسألك من فضلك العظيم أن ترزقنا الإيمان والصبر، وأن تلهمنا الرضا واليسر، وأن تمن علينا بصدق محبتك والإخلاص في عبادتك، وتوفنا اللهم على ملتك، وأعذنا اللهم من كل غنى يطغينا، ومن كل فقر ينسينا، ومن كل هوى يردينا، ومن كل عمل يخزينا. وأنعم علينا يا ربنا بالتوفيق، فأنت أهله. نحمدك اللهم حمدا نستديم به نعمتك، ونسألك أن تقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، وألهمنا أن نجعل حب الدنيا خلف ظهورنا، وأن نجعل الآخرة نصيب عيوننا، وجنبنا اللهم الزلل، وقنا من ضلال الفكر وسوء العمل، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك أن تجعل عزنا في الذل لك، وغنانا في الفقر إليك، وأعزنا اللهم بعزتك، وأمدنا بقوة من قوتك، وزين في قلوبنا صدق طاعتك، واملأها بكمال محبتك، ووفقنا يا ربنا لمرضاتك. نسألك يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الفضل والإنعام، أن ترزقنا صدق الإيمان بلقائك، وتمام القناعة بعطائك، وكمال الرضا بقضائك، وحسن الصبر على بلائك. اللهم إن كان صغر في جنب طاعتك عملنا، فقد كبر في جنب رجائك أملنا. نسألك يا عالم الخفيات أن تحفظ علينا ما أوليتنا، وأن تبارك لنا فيما خولتنا، واكفنا اللهم أمر ديننا ودنيانا وآخرتنا، وبوئنا برحمتك منازل المقربين من عبادك. نسألك يا ربنا ونحن عبيدك الخاضعون، أن تحرسنا من أنفسنا، فإنها مفاتيح البلاء، فهي بالأهواء مصدر كل سوء وشقاء، فذللها اللهم بطاعتك، وزكها بخشيتك، واجعلها برحمتك لنا لا علينا، واجعل حبك زادها وهدايتك سبيلها، حتى نكون يا ربنا ممن لا يهلك يوم الروع والفزع، وينجو برحمتك من مهاوي الردى ومزالق الضلال. اللهم يا من تسكن النفوس إليك
وتتذلل القلوب بين يديك، نسألك وبك تعلق رجاؤنا وإليك انقطعت آمالنا أن تغفر زلاتنا وتقيل عثراتنا وترفع درجاتنا وتستر عوراتنا، ولا تؤاخذنا يا ربنا بتقصيرنا، وتقبل منا يسير أعمالنا. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها شملنا وتلم بها شعفنا وترد بها الفتن عنا وتكشف بها هم نفوسنا وغم صدورنا، وارزقنا اللهم سكينة النفس وطمأنينة القلب. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استووا، قيموا صفوفكم وتراصوا. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.